فقاسه طبيعيه في بيتك. نوع الطيور ده حلو جدا وفقاسه طبيعيه كده في بيتك. الرومي الاسمر، يعني انا رقدته معاكم قبل كده وقلت لكم رقدته ازاي. النهارده هوريكم مفاجاه كده، والانتاج بتاع الرومي ربنا يزيد ويبارك يا رب، ما شاء الله حاجه تفرح القلب. دي اول انتاج ليها عندي، وحبيت اطلع كده افرحكم زي ما انا فرحانه، واقول لكم ان الروميه اللي انا رقدتها معاكم وقلت لكم الطريقه اللي انا رقدت بيها من غير غصب ولا اي حاجه، ان هي طلعت. واقول لكم شويه معلومات كده عن الرومي. بس الاول نشوف انا بطلعها بالعافيه تاكل. الرومي حنين جدا، من افضل انواع الرومي افضل انواع الطيور اساسا، اللي ممكن ترقد على اي بيض بقى، بيض فراخ، بيض بط، بيض رومي، اي بيض تحطيه تحتيها بترقد عليه بحنيه جامده جدا. ويعني سبحان الله ربنا زارع في قلبها حنيه كده، بتاكل بالعافيه، بقومها بالعافيه تاكل، ولما باجي عندها بقى تبقى هتاكلني. فانا هقومها الوقت واوريكم الرومي اللي طلع من تحتها. يعني شايفين طلع اهو صغنون، حاجه جميله جدا. فانا بشجعكم هاتوا، لو جبتوا جوز واحد بس ذكر وانثى يعني هيطلع لكم انتاج وفير. الرومي بقى اقول لكم شويه معلومات كده. بس هطلعها تاكل الاول، علشان يا نهار ابيض اطلعي كلي، بس انا خايفه منها احسن تعضني. اهو شايفين، ربنا يزيد ويبارك. يعني في شويه لسه ما هيطلعوا ان شاء الله، لسه ما طلعوش، بس يعني شايفين هي خايفه على اولادها، فانا هحوشهم من تحتها عشان السطح مش امن، فهحوشهم من تحتها. ربنا يزيد ويبارك يا رب. بس هسيبهم يعرقوا، يعني ينشفوا شويه عشان هم عرقانين. شايفين، هسيبهم تحتها شويه، ما تخافيش مش هعمل لهم حاجه. فهي خايفه عليهم دلوقتي، وانا مرقده 2 تانيين يعني، وحاطه تحتهم كل روميه 20 بيضه، يعني ان شاء الله يطلع لي 20 كتكوت. ده لو ما فيش حاجه بايظه، يعني في شويه لسه ما طلعوش، لسه هكشف عليهم واشوف. فانا حبيت اطمنكم واقول لكم ان هي طلعت، واقول لكم شويه معلومات كده عنها. هي الروميه بتقعد 28 يوم، حتى يعني في الشتاء دي قعدت 28 يوم وبعد كده فقست. تمام كده. الرومي بقى بيبدا الانتاج بتاعه من 8 ل 9 شهور، يعني هو عنده 8 9 شهور بيبتدي ينتج بقى ويبيض. تمام كده. هو بياخد وقت شويه عن بقيه الطيور، بس بينتج انتاجه حلو بعد كده. تمام. ولما بترقديه بتلاقيه حنين جدا على البيض بتاعه. كمان لو سبت الرومي هيفضل يبيض، يعني انتاجه حلو جدا في البيض، هيفضل يبيض معاكي. لو سبتيه وما رقدتهوش هيفضل يبيض معاكي. انا عندي واحده جوه سبتها بتبيض لحد الان، بقالها فتره بتبيض، ما رقدتهاش لان هي طول ما هي وسط الطيور مش هترقد. لكن انا جبتها كده ورقدتها زي ما شفتوا معايا في الفيديو اللي فات، فرقدت ويعني الحمد لله. وانا دلوقتي مش عارفه اقومها، عايزه اقومها علشان اخد الكتاكيت اللي تحتيها. هم طلعوا اهو، فالجو برد جدا على السطح، انا لو سبتهم لا هياكلوا ولا هيشربوا، ممكن العرس او اي حاجه تخطفهم منها. فانا للامان كده هاخدهم واحضنهم في مكان تاني، وعشان كمان هي تقوم يعني تنتبه للبيض اللي تحتها ويطلع ان شاء الله. فيعني حاجه حلوه جدا لما تلاقي كده طيور وحاجه بتطلع عندك. شايفين الجمال؟ شايفين يعني يا مامي هي هي خايفه عليهم، فممكن يعني تعضني، ونقرتها وحشه على فكره، عضتني مره صباعي وجعني. فهو حنين جدا وبيخاف على عياله بصراحه، يعني من افضل انواع الطيور اللي بترقد وبتفقس. جميل بصراحه. ربنا يزيده ويبارك. ادعوا لنا دعوه حلوه كده، وهاتوا رومي. على فكره مشروعه حلو جدا. في المزارع ما بيرقدوش الرومي عشان انتاجه وفير في البيض، فعشان يبيض ويفضل مستمر في البيض بياخدوا البيض بتاعه يحطوه في فقاسات. تمام. فاحنا مش هنعمل كده بقى، احنا هنرقدها، احنا عايزين انتاج. وانا بصراحه ما بقتنعش بالكرتونه والحاجات اللي هي الفقاسات اليدويه دي، ما بقتنعش بيها خالص. فلازم نرقد طبيعي. تمام كده. فهاتلكوا جوز كده حلو، هتلاقوا انتاج حلو خالص. هو بيبيض كتير على فكره جدا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. انا كشفت على البيض اللي تحت الروميه، للاسف طلعوا الكتاكيت جوه هما كاملين كلهم يعني، بس للاسف طلعوا ميتين جوه البيضه. ودول بايظين، دول ما كانوش باين يعني بايظين. فهم يعني حوالي كام بيضه، يعني 5 بيضات تحتها كده بايظين. في واحده تاني انا شفت فتحتها لقيت الكتكوت جواه حي،
بس فتحت لها حته بسيطه كده عشان تعرف تطلع، مش عارفه بقى هيطلع ولا لا. بس دول اللي طلعوا بايظين تحت الروميه، ويعني الكتكوت يعني كامل، يعني مش عارفه بس ميت للاسف. بس مش مشكله، بركه كبيره اللي طلعت، ونحمد ربنا ونشكر ربنا عليها. والحاجات دي برضو ايه، نصيب برضو. فما نزعلش على الحاجات دي برضو، لان هي ايه في الاول وفي الاخر نصيب. وكويس ان اللي طلعوا من تحتها كده طلعوا سلام، وربنا يسترها ويكملها عليهم بخير كده ويكبروا ويبقوا حلوين. انا بس حبيت اقول لكم اوريكم البيض اللي طلع من تحت الرومي، اللي هو لسه، لان انا كل البيض المفروض ان انا حاطاه مع بعض، المفروض ان هو يطلع مع بعض، بس دول مش عارفه ايه اللي حصل لهم. ف... فماتوا جوه البيضه. بس شايفين هو لسه كمان، يعني ما كانوش لسه اكتملوا كمان اهو، طالما في دم كده فكانوش لسه اكتملوا، فشكلهم اتخنقوا جوه البيضه فماتوا. فمفيش مشكله، ربنا يعوض. ادعوا لنا دعوه حلوه كده، و يعني لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا